السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم صباح الجو زوين زوين هنا بطنجه، وقررت نديرو واحد الخريجه انا وراجلي. جينا لهنا لواحد المكان سميتو المنار. المهم شوية بعيد، ولكن les motorisés ما غاديش يجي زعما بعيد، ما غاديش يحتاج يبقى ياخذ من طاكسي لطاكسي. انا خديت من الدار، يعني من اشناد فين ساكنة للقصة خديت طاكسي ب5 دراهم، وخديت طاكسي واحد اخر ب5 دراهم. سميتها هذيك ديال تطوان، طريق تطوان، لا؟ رياض تطوان. رياض تطوان، ومن رياض تطوان لهنايا المنار ب10 ديال الدراهم. الصراحة ال transport كاين، يعني ما كتسنى ما والو. غير النظام دابا ديال الطاكسيات ما بقاوش كيهزوا ستة ديال البلايص، كيهزوا اربعة فقط. كانوا كيجيو غير ب5 ديال الدراهم، mais دابا حيت كورونا كيهزوا اربعة ديال البلايص، كيديروا 10 دراهم la place. المهم هانتوما معنا دابا، يلا حنا هابطين البلايا. الصراحة المنظر هنايا زوين. جايين الناس، زعما كنشوف هنايا الناس يعني كيدوزوا ال week-end هنايا، كيجيو. الصراحة زوين، زعما إسا كيديفولا في ال week-end. الصراحة قنطت في الدار بزاف، وكنت محتاجه زعما باغية لهاد الخريجه هادي نديفولا فيها. وهانتوما معنا وتنتوما تمتعوا بهاد المناظر الزوينه. الخريجه ديالنا هنا تسالات، دابا راجعين للدار. نتمنى هاد المنطقة اللي سميتها المنار هنا بطنجه تكون نالت اعجابكم. الصراحة هاد المنطقة كتكون عامرة في الصيف، غير دابا حيت الجو بدا كيبرد، يعني حنا في هاد الشهر هذا ديال اكتوبر كتكون شوية الدنيا ما عامراش كالمعتاد، ولكن كيجيو لها الناس في ال week-end. نتمنى هذا الفيديو يكون نال اعجابكم ويكون خفيف على قلوبكم بحال هذه الخريجه اللي كانت خفيفه. وشكرا على المشاهدة، ونتلاقاكم ان شاء الله في فيديو اخر، وبسلام عليكم وشكرا على المشاهده.